وبفتح شي إن عالسكيت بدون ما فيقهم، خليتهم يناموا. امي بتحكي لي الاولاد الصغار بس يشوفوا شغله بصيروا زي كلاب وردة، بضوجوا، بدكوش تتهني على اشي. يلا نشوف. واو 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 الصندوق. اوه بلوزة، يعني والله بلوزة شكلها للتمرين كويسة. بنطلون لا ما عجبني، بس في أسيل طالبته كمان مرة. اوه كويس، لا شكله منيح. ليش كمان مرة بلوزة؟ ليش مرتين؟ الله يهدينا. هذا اللي متحمسة لإله، هذا throw للكنباية. شوفوا أحلى لونه بجنن. واو شو تقيل. لا مش حرام، جاكيت. ايوه تذكرت اني طالبة جاكيت. طلبت الجاكيت عشان كمه العريض هيك يعني. ايوه احلى فيستة. احلاها. هاي بس هون كمان بلوزة، ومعظمهم بلايز رياضة أو بلايز هيك بيتية. Don't care، حاضر بش أقول no care. اوف 36 trench coat. هاد مع هاد يو احلى. هاي خليها لاخر اشي للمطبخ. هاي للبرداية عمود. هاي لعبة حرام من الله شو اللي طالبينه البنات. وهاي لعبة كروت خلينا نعملها unboxing لحال. بلوزة. تخيلوا انها بولو عن جد. لا طبعا. شو عليها نمرة. يمكن قميص، بنطلون، بنطلون أسود، بيضة. حتى جرابين نفطاش نشتريهم والله شكلهم مناح. اوه كويسين، لا super like. ما احلى، ما احلى باكيتهم. كمان مرة كمان برداية زي اللي عندي. برداية اللي عشان صغيرة. هاي الشنطة كانت ببلاش. الشنطة شي ان ببيعها ببلاش لما بتشتري بعدد معين بيعطيك اياها هيك. بتضحك. شو الشنطة الهبلة؟ بصراحة الواحد شو بده يحط فيها؟ بس كويسة للبوكل، بعطيها لسنة بقول لها حطي بوكل كثير لما اشتريت شنطة اللي مناسبات. طلع والله انها حلوة، بس ليش مخمل؟ ما توقعتش انها تكون مخمل. اوبا ايش هذا؟ والله حلوة، بس ما توقعت انها تكون مخمل، ما بدي اياها مخمل. عندهم cover customs، تحطوا الصور اللي بدكم اياها وبيعملوا لكم اياها. هيدا احلى، هذا سهام لأسيد. أيوة. قميص شكله حلو. وين البطاقات؟ أقلام الفقرات، اشتريت لكم أقلام عشان نكتب فيه فقرات. والله العظيم بضحك. طلع wow. عمود فقري وأشياء. يي وأحلى، والله إنه بجنن. حلوين. لو جبت منهم أكتر وزع منهم هدايا. بندانة للراس ملهاش معنى. بلايز تيشيرتات ثلاثة مع بعض، ليه هيك؟ كله بحط لكم صورة على الطبيعة. كويس. جنس لسيهان، برضه لسيهان. ليه القلم؟ لا مش هيك قلتوا. قالوا انه هيك بتسحبي شوي هيك. اخ يابا ايش هذا؟ تخيلوا. اخ يما التفاهة. اكسسوارات، هاي اكسسوار عشان شعرها ونعمل لها دمج. كمان هذا الجزء كان فوق البيعة. nice. شوفوا هال boot، nice حلو. مبروك لأسيل أظن عشان نعمل فيها اللبن. شفتوا؟ تحطوا فيها اللبن، تحركوه وتتركوه طول الليل يتصفى، فصبح ايش؟ لبنة. حطوا اللبن هون وبيتصفى من هدول الخزوق المصافي.